انترفاس يوتيليزاتور. فكنلقاو هنايا ها هما هاد لي 3 بور اللي عندي انا في الاورديناتور ديالي. بارفوا واحد فيهم غادي يكون اوندوماجي يعني يعطيني مثلا واحد ليماج بحال هكا بيريفيريك. السلام عليكم، اليوم ان شاء الله نشوفوا حل او شرح مشكل ديال الكونيكسيون يو اس بي مع واحد من لي بور ديال الاورديناتور ديالنا. فغالبا هذا المشكل او هذا الميساج دايرور هذا اللي هو كنشوفوه بيريفيريك يو اس بي نون ريكوني كيكون في واحد من لي بور ديال الاورديناتور ديالنا هو اللي كيكون فيه المشكل. ولكن كنديروا واحد المحاولات تقريبا 10 ديال لي سوليسيون باش نتفاداو هذاك المشكل اللي او كنحاولوا نديروا لا كوريكسيون ديال هذاك ديال هاد ليرور هذا. اذا نبداو على بركه الله نشوفوا لي كوريكسيون في لي دو ويندوز 10 et ويندوز 7. دونك بالنسبه لي كوريكسيون عندي هنا ليست ديال لي كوريكسيون اولا ديال لي سوليسيون بوسيبل. premièrement essayer un autre port USB، يعني كنحاولوا كنبدلوا هذوك لو بور يو اس بي. ميم با بعض المرات كنديروا كابل وكنبرونشيوه عاد كنبرونشيو لي يو اس بي ولكن في ميم بور، ولكن كيبقى البروبليم كيبقى المشكل. دوزيام سوليسيون هي redémarrer votre PC، حيت بارفوا كيكونوا دي سيركوي الكتريك مثلا كنكونوا خدمنا بليكتور سي دي برونشينا دي بور يو اس بي في بلايص اخرين، الكابل ديال لاليمونطاسيون ديال الاورديناتور اولا لي فيش ديال الصوت مثلا. هذوك برونشي اي دي برونشي كيكونوا كيسبوا بعض المرات دي سيركوي واللي يقدروا ياثروا على واحد من لي بور ديال الاورديناتور ديالنا. troisième solution c'est rebrancher votre clé USB directement à votre ordinateur، يعني كنبرونشيوها كنعاودوا كنديبرونشيوها كنعاودوا نغبرونشيوها. quatrième solution c'est essayer un autre ordinateur. بطبيعه الحال كنحاولوا هذيك لي دوني اللي ما خدموناش في هذاك الاورديناتور نحولوهم لاورديناتور واحد اخر وننقلوا هذوك لي دوني ونصيفطوهم سوا باغ ايمايل سوا باغ اوتر يو اس بي سوا باغ نغرافيهم في سي دي ونعاودوا نرجعوهم في الاورديناتور ديالنا اللي خصنا نخدموا فيه. mettre à jour le pilote du port USB، يعني غادي نمشيو ل matériel propriété gestionnaire de périphérique même chose في Windows 10 et غادي نمشيو ل contrôleur bus USB، حيت هاد contrôleur de bus USB هو responsable على la connexion ou la gestion ou la يعني اللي هو كيدير لنا لا relation ما بين لي بور لي دوني اللي كيدخلوا لنا في لي بور او لي ماتيريال اللي كيتكونيكطاو في البور ومع البروغرام ومع الماتيريال ديالنا اللي عندنا حنايا اللي هو الاورديناتور ديالنا وبطبيعه الحال حتى مع لو ويندوز اللي كنخدموا به. اذا عندنا هنايا لي كونيكتور، عندنا لي كونترولور وعندنا لي جينيريك وعندنا لي بيريفيريك دو ستوكاج دو ماس اللي هي soit USB soit les disques durs externes. اذا فغادي نجيو للبيريفيريك دو ستوكاج دو ماس وغادي نكليكيو هنا بالدروا نديرو mettre à jour le pilote اولا سوا كتبوا لو سيري ديال الاورديناتور ديالنا في جوجل ونتيليشارجيو لو بيلوت من الاول نديرو بيريفيريك دو ستوكاج دو ماس يو اس بي اورديناتور مثلا ديل فوسترو 1540 ونتيليشارجيو ونانستاليو اوتوماتيكمون كيتانستالا بلاصه هذا، او بيان كنديروا له لا ميتر ا جور سوا باغ انترنيت سوا من الاورديناتور ديالنا فاش كنتيليشارجيو هذاك لوطر بيلوت. اي بيريفيريك دو ستوكاج دو ماس اي بيريفيريك يو اس بي كومبوزيت حتى هو كنديروا له لا ميزا جور. علاش؟ حيت لي سيستيم كيتافونساو و بارفوا هذوك لي ماشين اللي كيكونوا عندنا كيكونوا عندهم دي زونسيان بيلوت اللي خصهم يخدموا بهم باش يديروا لا كونيكسيون ما بين هو الماتيريال وما بين اللوجيسيال. Donc ça qui mettre à jour بحال قلنا le pilote et désinstaller le contrôleur de périphérique USB. parfois نتوما فاش غتبغيو تفتحوا هاد gestionnaire de périphérique غادي يطلع معكم هنايا واحد بيريفيريك انكوني. هنا غادي ديروا له ديزانستالي، غادي تحيدوه
وتغوديماغيو لورديناتور تو سامبلومون وتبرونشيو الكلي يو اس بي ديالكم، هو كيعاود يقلب على هذاك البيلوت اوتوماتيكمون اللي كاين في الاورديناتور كيحاول يكونيكتيه. اذا نديرو ديزانستالي وغوديماغيو لورديناتور ديالكم. ندوزو السوليسيون رقم 7 كوريجي لو كونيكتور راسين دو يو اس بي. اذا غادي نمشيو لهنا الغاسين نديرو لو بروبريتي، من بعد ما نكونو ديزانستالينا عاودنا انستاليناه غنمشيو للبيلوت سوا ميز ا جور سوا ديزانستالاسيون. ابري شونجي لو ريغلاج دو لاليمونطاسيون. اذا غادي نمشيو للريشيرش غنديرو اوبسيون alimentation, option d'alimentation. Cliquez عليها et après كنديرو modifier les paramètres du mode et modifier les paramètres d'alimentation avancée هنا et paramètres USB sur batterie. donc parfois كتكون عندكم désactivé فكنديروا لها اكتيفي، ou bien كتكون اكتيفي كنرجعوها ديزاكتيفي وكنتيستيو واش اليو اس بي كتكونيكتا، يعني من بعد ما بطبيعه الحال من بعد ما نغوديماغيو لورديناتور، حيت لا موديفيكاسيون ديال لي بيلوت او لا سكي ماتيريال خصنا ضروري نغوديماغيو لورديناتور عاد باش كيوقع داك لا كونيكسيون او لا نوفيل كونيكسيون. اذا من بعد كنكليكيو ابليكي اوكي اي اون سورتي. Après, désactiver les paramètres du susposition sélective USB. بالنسبة لهاد désactiver donc même chose pour l'alimentation، فكنتبعوا نفس المراحل اللي درنا في ليطاب 9 ليطو هادي ليطاب 9 اي ليطاب 10. في ليطاب 9 نفس لي زيتاب اللي كاينين في 8. انستالي لي ديرنيير بيلوت شيبسيت دو لا كارت مير. علاش؟ حيت الشيبسيت كيف ما كنعرفوا هي كدير لا كومبوزيسيون وكدير ديك لاغموني ما بين لي دوني او ما بين لي زانفورماسيون اللي هي سيركولي في لا كارت مير وما بين لا بويسونس ديال الميكرو بروسيسور. دونك بارفوا كيكونوا دي بروبليم او نيفو ديال لي دوني اللي كيتشونجاو في هذوك لي بوس et qui diront parfois des circuits. علاش؟ حيت البيلوت ديال الشيبسيت سوا كيكون ديمودي سوا خصو لا ميزاجور اوتوماتيك. اذا كنمشيو كنقلبوا على شيبسيت في parmi les ماتيريال اللي عندنا هنايا. اذا غادي نمشيو اورديناتور بروبريتي جيستيونير دو بيريفيريك اي كنقلبوا على بيريفيريك ديال الشيبسيت. اي باش نانستاليو البيلوت ديال الشيبسيت كنمشيو لو سيت اوفيسيال ديال لورديناتور كنقلبوا على بيلوت شيبسيت السيري ديال لورديناتور اي كيعطينا لو بيلوت اوتوماتيكمون كنانستاليه كنغوديماغيو لورديناتور. ما نغفلوش على واحد الحاجه مهمه بزاف واللي هي لا لي بروبريتي. فكنمشيو هنا جيستيونير دو بيريفيريك كنلقاو بيريفيريك دانترفاس يوتيليزاتور، فكنلقاو هنايا ها هما هاد لي 3 بور اللي عندي انا في الاورديناتور ديالي. بارفوا واحد فيهم غادي يكون اوندوماجي يعني يعطيني مثلا واحد ليماج بحال هكا بيريفيريك انكوني. دونك هنا عندي البروبليم، هنا خصني نديزانستاليه ونعاود نغوديماغي لورديناتور. اذا هادشي اللي كاين في لي سوليسيون. دائما مرحبا باللي غومارك والاقتراحات ديالكم لي سوليسيون اللي كتشوفوهم نتوما جداد ولقيتوهم ديروهم في لي كومونتير. شكرا.